هذا مستحيل يتشافى. انا حاولت من هنا رحت عند البيطريين قالوا لي الطير هذا راح يموت ما راح يتشافى. فزي ما قلت لكم النوع اللي تلاحظون انه بس كذا فيه صرع وتلقاه يشقلب عادي. هذا الشيء اللي تسويه انك تنتف رقبة الطير، تنتف رقبة الطير، الريش اللي في رقبة الطير، بحيث ان ايش الدم يتجدد. للناس اللي تيجي تقول لي طيب ابو علي ليش تنتف ريش الرقبة وزي كذا، لانه العروق اللي بتوصل الدم لمخ الطير متجلطة، الدم متجلط فيها. لكن لما انت تنتف الريش وتساعد انه ينمو ريش جديد، راح شو اسمه الجسم ياخذ دم وزي كذا عشان الريش الجديد يطلع. موضوع التواء الرقبة عند الحمام. بالشكل هذه الحمامة أول ما يصيبها مرض التواء الرقبة، إيش اللي باجي بعمله؟ مثل ما هو الريش منتف على رقبة الحمامة، هذه هي رقبة الحمامة. أنا أول ما نتفت كانت الرقبة كلها عروق دم مبينة، يعني واضحة، يعني يمكن بعد التنتيف خفت العروق. فحاليا أنا إيش بعد ما نتف بالشكل الموجود الظاهر حالي، بأنتف الريش اللي على رقبة الحمام بالشكل هذا. وفي أول ما ظهر عندي ظهر فيه عروق هنا مثل هذه العروق، لكن كان كلها عبارة عن دم محبس. لكن الحمد لله خلال أقل من دقيقة أو دقيقتين كل عروق هذه الدم اختفت. فأنا بإذن الله دحاول برضه وين في تجمع عروق فيها دم، بدي أحاول بالمنشطر أجرح مكان هذه العروق، أطلع لي شوية دم عشان بإذن الله أثر التواء الرقبة يختفي. هو عبارة عن مرض يعني جلطة دماغية أو جلطة يعني عند الحمام. فبدي أقوم الآن في موضوع تجريح الحمامة من الرقبة. هذه جانبية لهان كلها عروق دم بابا متجمع. الدم متجمع. بدنا نجرح بشكل خفيف، بدنا يعني بشكل خفيف، يعني جرح خفيف لخروج الدم. هذه هي عملية واضحة عشان نطلع الدم. أي مكان ومكان تاني كمان بشكل خفيف، يعني جرح سطحي. أيوة، أي الدم بدأ مثل ما هو مبين بدأ يطلع، يعني هذا الدم الموجود حاليا في واحد وقع تجلط العادي. أول ما طلع أول ما خرج دم متجلط، يعني مبين. هذه بثبت نظرية إنه الدم متجلط. تصور فيه قاها؟ لا في دم متجمع تحت الجلد أو مش عارف. يعني 3 أماكن 4 أماكن بحاول قدر الإمكان أجرحهم حوالين الرقبة اللي تم نتف. بحيث انه ايش رقبته كلها تتنتف عشان الدم اللي هنا يتجدد، لانه هنا في دم متجلط. فلما تنتف الريش الدم يتجدد ويصير ايش دم جديد وما في اي حاجة. انا عايزك تقرب كده بس توريهم يا محمود اهو. شايفين الدم ده عامل ازاي؟ لونه ازرق. لو احنا نتفنا الريش ده كده اهو هنحاول نخرج بس الدم ده. انت وانت بتنتف كده كده اصلا ايه يعني الريش بيتشد بيفتح مكانه هيطلع دم. عايز تفتح بموس بسيط مفيش مشكلة. مرضها صرع. طبعا حلقنا الجهة هذه شوفونها، حلقنا الريش اللي هنا وسوينا كويناها طبعا من هنا كويناها وكان فيها صرع
والله الحمد سلمت، لكنها زي ما تقول صدة خفيفة فيها، عرفت؟ يوم حلقنا الريش هنا عينا فيها زي السواد، ولقينا السواد هذا كويناه بالنار، عرفت؟ والله الحمد سلمت، مو بكلي سلمت، يعني زي ما تقول حقة إنتاج، وفيها صدة خفيفة، والصرع المرض راح والله الحمد.